باسم انصار سي رجال. خلي المشاهد يشوف. واه تصدق، شوف انصار تاع اتحاد العاصمة وراهم، شوف واه مادام، شوف خاوتي، راه كاين شهاده، ها وين هادي باسم انصار سي غليزان، شهادة تكريم من انصار اتحاد العاصمه، وان شاء الله الفوز ان شاء الله. هذه واحده، تفضل خويا باش تبان هكا، ها وين اخويا. الله يحفظك. دقيقه، كان عندي بالي شهادة ثانيه. نعم. وشهادة الزوجة يجي واحد اخر مناصر تاع اتحاد العاصمه. هذه شهادة الزوجة باسمي انصار امل سعيد زموره، هذه فريق تبع ولاية غليزان.